السلام عليكم. هلا باستاذ علي، هلا وسهلا. هلا بيك عيوني، هلا باستاذ. يا بحكي لنا على شركة ايش تبيع؟ انا قصاب ابن عن جد، ابيع لحم الحولي وابيع لحم طلي والباسطرمه شتوية. رشحنا ايش عندك باسطرمه؟ هاي الباسطرمه استاذ، طمش تفرج. هاي الباسطرمه مالي، احلى باسطرمه بالموصل. ها زين، هذا اللحم مالته؟ هذا اللحم مالته وهاي الباسطرمه مالتنا. ايه. طمش تفرج تفرج. ما شاء الله، بين الريحة مبين ما يحتاج. اللي رقم واحد شرط. ايه، هذا اللحم مال الباسطرمه. هذا اللحم مال الباسطرمه نعمله بالصندويل ونعمله بالكيس. زين. اكو ناس تحبه بالكيس واكو بالصندويل. زين، ليش الاسعار عندك هون؟ الاسعار 17,000 بالباسطرمه 17. 17,000 تمام؟ نعم. ما كل واحد يعمل باسطرمه. والله ان شاء الله احنا اختصاص وشيء مرتب. زين. وراح تشوف. زين، وين موقعك؟ موقعي زهور دولة النافوره. أنا قصاب ابو ريان الحيالي.